دوايات ما فماش. انا ولدي تويك بين موت وحياه راقد في السبيطار، لا دواء لقيته لا تفاعليات. تمشي تقدم مطلب من الكنام يقول لك مرفوض وبرا امشي. شكون اني تو ولدي على ذمه شكون باش يموت؟ يعني بين موت وحياه. نمشي ناخذ الدواء ونجري للدواء ونجري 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 ونجري، يحضر الدواء ولدي يموت. كيفاش انت؟ ما هو انت قادر باش تحضر لي الدواء وقبلت باش تعطيني الدواء، يعطيني الدواء. اني النهار نتاع ولدي توا كنت مع الطبيب، قال لي الطبيب اللي يعطوا في الدواء قال لي نهار ب7 ملايين، اي توخير ب7 ملايين. ما فماش دواء. وين الطبيب باش يجيب لك دواء؟ الطبيب هو حاجته بالدواء باش انت توفره له. ومش كان ولدي، راه انا الدواء ال chimio ما عادش يمشي معاه، ثم دواء من برا يلزمك تجيب. ايه، شكون مش يعطيهولي؟ انا ب 48 وب 38، منين مش نجيب؟ نخلي يموت، نتفرج فيه يموت؟ غالي، يلزم هذا ياخذ الدواء غالي ويزيد يخرج لبرا باش يزرع ويزرع 800 مليون، منين مش نجيبه؟ وين نخليه يموت؟ ها نتفرج فيه وهو يموت نهار بعد النهار، 18 سنه. اعطيني حلك انت، هاك الناس تتفرج ورئيسي يتفرج ودولة تتفرج، اعطيني يعني ومنين مش نجيب له؟ وين؟ يعني كل يوم 60,000 وغل في الدوايات. ها هم فين الدوايات؟ ها وراجعين الكنام، ها هاو هذوم الكل الدوايات، هذوم الكل. برا امشي للكنام رفض، برا امشي لتونس خي نطبعوا واحنا عندنا فلوس، منين نمشي نجيبها؟